طبعا تحياتي لاخواننا العراقيين. هاليوم اريد اوضح رسالة الى اخواننا العراقيين بصفحة، والى اخواننا المسيحيين، والى كل الاخوان العراقيين. وايد يسالوني ليش غدير ويا التيار الصدري. غدير دائما يمدح التيار الصدري. التيار الصدري تعلمت من سيد المقتدى الصدر، خلي توصل رساله. تعلمت من سيد المقتدى الصدر اكره طائفيه، احب اخويا سني اي ما كان، احب غيره. قال كلا كلا للطائفيه، هاي اولا. وسيد المقتدى الصدر كل مصلحته حبته من اجل محبة العراق، من اجل مصلحة العراق. احنا شو نريد؟ نريد واحد يخدم الشعب العراقي. هاي ثاني شيء. ثالث شيء، اللي هذول اللي دي يتصلون هنا باوروبا نعرفهم طبعا كلهم، يعني يعرفون قصدي المنو. غدير كيت وكيت، الملفه لفكم، صوركم كلها يمنا. اللي قال غدير عنده اكبر مافيا بالسويد وغدير عنده هيك، احنا ما نخاف، لكن نحترم هذا البلد. لكن اللي طول لسانه نقصه بالمقص، هيك نقصه بالمقص. وثالث شيء اقول لكم شغله، اني الاحزاب المسيحية شلع قلع، ما اعترف اي حزب مسيحي، شلع قلع، لكن احترم الاخوان المسيحيين، احترم اللي هذول الشرفاء. قصدي اللي هذول دي يحجون، انتو دي تحجون دي تقولون غدير ليش دي يرفع صوته من اجل السيد. اولا، منو رفع العلم العراقي فوق الكنائس؟ منو دي ينقتل من اجل اخويا المسيحي برطلو وغيره وغيره؟ مو اخويا المسلم؟ منو دي شارك حرب ضد الدواعش، دي يقتل بالداعش واخويا دي يستشهد؟ مو اخويا المسلم؟ لكن هنا سؤال، ليش انتم تكرهون واحد لما يحاول يكسر الطائفية؟ انا احارب الطائفيين، اللي يحكي على اخوي المسلم احاربه، اللي يحكي على اي مكان احاربه، لان هذا ما تعلمت ويا السيد المقتدى الصدر. هو هذا السؤال. زين، اني ابقى ويا التيار الصدري الى اخر قطرة من دمي، ابقى ويا التيار. ليش ما افتخ؟ هسه احنا جماعتنا المسيحيين مو صفقوا للمالكي ناموا جوا الطيزه؟ عيب احكي هيجي. لا، انا ما علي بسياستكم، احترم اي واحد ولا احكي على اي سياسي عراقي. زين، لكن احترم. زين، مو صفقتوا الغيرة واللي اجى صفقتوا، لكن احنا مو صفقة، احنا قلب صفق للسيد المقتدى الصدر. احنا مو مثلكم، احنا حبينا السيد لان السيد يحب المصلحة العراق. فدوى روح لاسمك السيد المقتدى الصدر. واحد يقول لي مستفاد، شنو مستفاد يا ول؟ لك شنو مستفاد؟ انا 15 سنة بالسويد، لو ينطوني مليار ما ارجع للعراق، مليار ينطوني، لكن ما انسى اصلي اللي تربيت به، ارض الانبياء المقدسة اللي امي جابتني. نعم ازور العراق، سازور عن قريب، لكن مو ابيع شرفي وديني من اجل المال. هنا خليه يوصل لك يا حاقد. زين، خلي يوصلون لكم غدير مستفاد، غدير ما اعرف شنو غدير. اني احب الحشد والجيش كلهم. نعم انا ويا السيد ويا السرايا، عندنا جماعة هنا الشرارة باوروبا، لكن نحترم القانون البلد. كل فيديو نسويه نترخص من الشرطة. كل احنا شو بقول لكم، ما احسبكم هيك ذره. لك اللي دي يتصلون هنا لاوروبا يعرفون نفسهم منو. لك نخليكم هيك لساكم قصة. ان شاء الله، ان شاء الله احنا هذا الشيء نقرا هذا الشيء. لكن رسالتي هي اخواننا العراقيين اللي بالصفحه بغيره، هاي رسالتي مني من صفحة غدير السندي لكم. اني ويا سيد اموت، ابقى ويا سيد. لك ابن العراق ليش ما احبه؟ يعني ليش اني ليش ما احب السيد؟ لك انتم مو نمتوا جوا المالكي، مو نمتوا جوا هذاك، مو صفقتوا لهذا، مو صفقتوا ليونادم، سواكم يونادم وغيره وغيره الاحزاب المسيحية سواكم. منو دي يستشهد من اجلي؟ مو اخويا المسلم دي يستشهد من اجلي؟ منو دي يدافع عن القران المسيحي؟ يا حزب مسيحي غير اخويا المسلم. ايش قد فرحوا اهل البرطل وبغداد التحرير مناطقهم؟ منو فرحهم غير الشعب العراقي، غير اخوك المسلم هو فرحك؟ زين، رسالتي هي ها، حارب الحاقدين، لكن انتم قلوبكم سوداء. انا مو كلهم، هذول يعرفون نفسهم. زين، انا ويا سيد اموت، ابقى ويا سيد، سنرفع اصواتنا وان شاء الله عن قريب سنحاول عندنا مفاجات هواية. رسالتي هي كفاكم حقدا، كفاكم يا حاقدين. اللي دي يقول اي والله استفادت شغله من السيد المقتدى الصدر، الله يحفظك يا رجل السلام، يا شريف ابن الشريف سيد المقتدى. ربحت. احب اخويا السني يزيدي صابئي اي واحد بدون اسامي، هويتك عراقي، هذا الشيء حبيته. هذا يسوى مليار دولار، يسوى مليار دولار. عندي هسه اصدقاء سنة يحبوني، عندي ليش؟ من وراء السيد. ليش؟ لان سيد يكره الطائفية. يكره الطائفيه. هي هاي رسالتي. اعتذر فيديو طويل، هذا فيديو هديه من صفحة غدير سندي لكم. لبيك يا مقتدى، لبيك يا مقتدى، لبيك يا مقتدى. تحياتنا الى السرايا السلام وجيش المهدي وكل شريف يحب مصلحته من اجل العراق. لا خوفا منكم يا حاقدين من لف لفكم. لبيك يا مقتدى، لبيك يا مقتدى، لبيك يا مقتدى. عاش الحشد والجيش وكافة الفصائل المقاومه. لبيك يا مقتدى.